السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 11 ديالنا في الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك. لان الدرس هذا كيف ما كنعاودها دائما تري امبورطون، كيعلمك كيفاش تفهم يعني جميع الدروس الرياضيات، كيعلمك كيفاش تتعامل مع الرياضيات بصفه عامه. هو واحد الدرس اللي هو تري امبورطون ومهم، وكل ما خدمنا فيه بزاف كل ما غادي يسهل علينا الامر في الدروس اللي جايين. يعني هذا الدرس هذا هو مهم بزاف، يعني من احسن نخدموا فيه التمارين بزاف باش نفهموا هذا الدرس مزيان. اذا هنا دونك ليكزيرسيس 11 تيشبه شويه 10، يعني نفس لي كيسيون. طبعا هنا دو بروبوزيسيون P1 P2، دونك فيهم دو كونتيفيكاتور. ولا كيسيون الاولى، les assertions P1 et P2 sont-ils vraies ou fausses? Justifiez votre réponse. La dernière question, la deuxième question, donnez leur négation. Il y a deux questions كما كنقول. اذا هنا كيف ما قلنا سابقا لي بروبوزيسيون اللي فيهم جوج ديال لي كونتيفيكاتور راهم ماشي ساهلين. لي كونتيفيكاتور راه كيصعبوا لينا لي بروبوزيسيون. فاش تكون اون بروبوزيسيون فيها دو كونتيفيكاتور كتكون صعيبه لا بروبوزيسيون. اذا لا بروبوزيسيون في هذه الحاله كتكون شي شويه صعيبه، ولكن بالنسبه لسيونس مات مهم نخدموا هذا النوع ديال لي بروبوزيسيون. بالنسبه لسيونس اكس ماشي مهم، الا ما فهمتهمش سي با غاف، كنت مزيان نحاول نفهمهم. إذا دابا لا بروميير بروبوزيسيون P1 ولا بروبوزيسيون P1. دونك P1 عندنا لا بروبوزيسيون P1 هي هذه. quel que soit pardon, il existe x appartenant à R tel que quel que soit y appartenant à R, x et y au carré supérieur strict x. مزيان. هنا اول سكري باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا. اول حاجه خصنا نديرو اول استيوس، خصنا نفهموا لا بروبوزيسيون. دونك نحاولوا نفهموا لا بروبوزيسيون، وباش نفهموا لا بروبوزيسيون خصنا نقراو لا بروبوزيسيون بشويه علينا، حيت ما عرفناش اللحظه بالضبط يبقى نقدروا نحصلوا على الادراك ديال المفهوم ديال هاد لا بروبوزيسيون. يعني خصنا نمشيو شويه نطيحوا في داك اللحظه اللي غادي نفهموا بها لا بروبوزيسيون، يعني نفهموا فيها لا بروبوزيسيون. الوغ كيفاش غتقرا؟ غتقرا il existe au moins x appartenant à R tel que quel que soit y appartenant à R, y au carré toujours supérieur strict x. بمعنى اخر نقراها بقراءه بشويه عليا وبطريقه واحده اخرى. كاين واحد اكس في ا نفتح تلك كيف ما خديتي y او كاري دائما كبر من اكس. هنا غادي نقدر كاع الا ما فهمت والو عاودتها واخا هكاك وجاتني صعيبه شي شويه، نقدر ندير لي شيفر، ندير لي نومبر باش نحاول نفهم. كاين واحد اكس تلك كيف ما خديت y او كاري دائما غتكون كبر من اكس. دونك جو بوز لا كيسيون، واش فعلا كاين هاد اكس اللي اي y كبر منه او كاري ديالو كبر منه، يعني كاع الكاري ديال y كيكون كبر من اكس. واش كاين شي عدد اللي كاع الاعداد الاو كاري ديالهم كبر من ديك العدد؟ هنا نقدر ناخذ الارقام، نقدر ناخذ اكس مثلا، ناخذ شي عدد من كيما كان، ناخذ اكس 3. واش y او كاري دائما كبر من 3؟ نسول هذا السؤال هذا. لا ماشي دائما. إلا خديتي واحد او كاري ما عطيك واحد ماشي كبر من 3، وهو قال لك كاع لي هل كيسوا انا لا ماشي كيسوا انا خديت واحد وما حققش هادي. دونك الا خديت اكس هو 3 هذا سي با لو بون شوا. واش كاين شي اكس واحد اخر؟ دائما نرجعو نانسيتيو على هادي y او كاري خصو يكون كبر من اكس. واش كاين شي اكس واحد اخر؟ هنا غتلاحظوا غير الكتابه هذه y او كاري خدينا اكس هو 3 ما صدقاتش. y او كاري الا خدينا واحد العدد اخر، الا خدينا مثلا واحد واش غتصدق؟ حتى هي ما تصدقش، يعني الا خديتي 0 او كاري ماشي كبر من 1. الا خديتي اكس كتبقى تجربها، من هنا تبان لك الفكره. الا خديتي اكس شي عدد، هنا الفكره اللي غتبان لك هو ان هذا العدد الا رجعتيه نيجاتيف غادي غنجيك ديريكت دابا راه y او كاري فعلا غتكون هذه فغي كيما خديتي y. صحيحه ولا ما صحيحاش؟ دونك الا بقينا ناخذ دي اعداد لي شيف غادي نقدر نحاول غادي نستوعب، غادي نفهم لا بروبوزيسيون بان الا خديت هاد اكس نيجاتيف فعلا او كاري دائما كبر من شي حاجه اللي هي نيجاتيف. دونك او كاري يعني او كاري دائما كبر من شي حاجه اللي هي نيجاتيف. الوغ il suffit de prendre هاد اكس شي عدد اللي هو نيجاتيف، فعلا كيما خديتي y غيكون هادشي صحيح. من هنا حتى لهنا
غيكون صحيح الا كنتي خديتي اكس نيجاتيف. بحال مثلا خديتي اكس ناقص واحد فعلا كيما خديتي ايكغيك من ار ايكغيك او كاري غتكون كبر من ناقص واحد. دونك كاين لو شوا الصراحه خاصنا نلقاو واحد الاكس وفعلا هاد الاكس لقيناه. دونك بشويه شويه اللي يكون اللي كيحقق لنا هذا. علاش نشوفو زيرو كاع زيرو؟ علاش ما كتحققش هذه ايكغيك او كاري؟ واش كبر قطعه من زيرو؟ ماشي كبر قطعه من زيرو. كنعرفوا المعلومه اللي كنعرفوها واللي من طبيعه الحال من الاحسن تكونوا حضرتوها هنا هو غير تشوفوا ايكغيك او كاري تفكروا ديك المعلومه اللي كنقولوها دائما، اي عدد او كاري بوزيتيف يعني ايكغيك او كاري كبر من او تساوي زيرو، ولكن ماشي ستريكت. علاش؟ الا خديتي مثلا غير زيرو او كاري راه ماشي كبر ستريكت من زيرو، هذه خاطئه فوس. دونك هنا بانت لينا لا ريبونس. الوغ نجاوبو على هذا السؤال. دونك كيفاش غادي نجاوبو على هذا السؤال؟ غنقولو il suffit de prendre داك الشوا اللي قلنا. سي اون برون كنكتبو بحال هكا ولا كنكتبو il suffit de prendre اللي كتبنا. سي اون برون x ايكال موان 1، فهمنا بان موان 1 ولا شي عدد اللي هو نيجاتيف صفر ماشي فقط موان 1. سي اون برون x ايكال موان 1 اون ا بيان نقولو بحال هكا اون ا بيان كيما خديتي y ابارتينون ا r y au carré دائما كبر من موان 1. دونك هنا P1 est vrai. P1 est vrai. Est vrai car il y a la justification. Car voilà la justification. Il y a entre parenthèses. Maintenant, on passe à la deuxième question. La deuxième question, donc je fais la deuxième question, la deuxième proposition, pardon. La deuxième proposition, je fais la deuxième proposition. صراحة هاد لا بروبوزيسيون الثانية شي حاجة اللي شوية صعيبة. علاش؟ كنا حاصلين غير مع لي كونتيفيكاتور زادونا حتى امبليكاسيون. دونك راه الأمور الأمر شوية صعيب تيبان. نزيدكم حاجة أخرى، هاد الكتابة هادي هاد ليكريتور هادي هي لا ديفينيسيون لواحد الحاجة اللي عاد جاية في الطريق واللي تيشوفوها غير سيونس مات وكيوحلو فيها. جاية فواحد الدرس ديال لي ليميت تيشوفوها سيونس مات وكيوحلو فيها داك الاول بطبيعه الحال عاد بما يفهموها، يعني كيوحلو فيها داك الاول كيتصدموا معها التلميذ مزيان كاع وكيحصل فيها. وما بالك حنا هنا، ولكن هنا غنحاولوا نشوفوها كوم يعني بروبوزيسيون وغنحاولوا نديروا الجهد ديالنا باش نفهموها يعني. ولكن انا كنديكلاري دابا بان هذا بروبوزيسيون راه ماشي ساهله باش نكونوا واقعيين، حيت من المهم نقولوا هذه صعيبه هذه سهله باش كنوضحوا الامور، باش انت ملي كتكون كتفهم شي حاجه ما كتنيرفاش. الوغ هذا دوزيام بروبوزيسيون عندنا il existe ايبسيلون. هذا الرمز بعدا راه جديد علينا، هذا كيتقرا ايبسيلون، انا قلتو كيتقرا ايبسيلون. ممكن تقلبوا على الرموز هادو في الانترنت. هذا رموز ايبسيلون، هذا الفا كنعرفوه il existe alpha appartient à plus étoile. appartient à plus étoile بحال قلتي كبر قطعه من زيرو. et puis الا كانت فالور ابسوليت اكس صغر من الفا امبليك غادي نكتبها هنا واخا معليش نكتبها هنا حيت مابقاش ليا ليسباس اكس او كاري انفيريور ايبسيلون. هنا نحاولوا نفهموا هاد لا بروبوزيسيون. هنا كيقول لينا كيف ما خدينا ايبسيلون ابارتيون ا ار بلس ايطوال يعني سوبيريور ستريكت زيرو، غادي نلقى واحد الفا اللي حتى هو سوبيريور ستريكت زيرو، بحيث الا كانت عندي هاد الفالور هادي الو عندي الا كان عندي فالور ابسوليو اكس عن الفا الو عندي فالور ابسوليو اكس او كاري غتكون صغار من ايبسيلون. دونك جو مو بوز لا كيسيون واش فعلا كيف ما خديتي ايبسيلون غتلقى واحد الفا بحيث هادي تعطيك هادي. هذا غير امبليك راه شي شويه امبليكين بزاف ديال لي ميثود باش تبين بعدا اون امبليكاسيون. حتى كاع هاد لا بروبوزيسيون قلت لك راه بينها راه فغي راه ماشي ساهل. هاد لا بروبوزيسيون دابا انا نقول لك من هنا راه هاد البروبوزيسيون راه فغي مثلا، ولكن باش تبينها ماشي ساهل. دونك هنا كيف سوا ايبسيلون ابارتيان ا بلس ايطوال كيما خديتي ايبسيلون بلاصتك من زيرو غتلقى واحد الفا تيب كو هادي تلقى داك هادي. انا غنمسح هادي بجوج هنا باش نكتبهم باش يبانو بشكل واضح. فالوراسيون ديال اكس صغار من الفا هادي تعطيك هادي فالوراسيون اكس او كاري صغار من ايبسيلون. واش فعلا كيما خديتي ايبسيلون غتلقى واحد الفا بحيث هادي تعطيك هادي. دابا انت هادشي اللي هنا خصو يوصلك لهاد البروبوزيسيون هادي. هاد لا بروبوزيسيون هادي خصها تعطيك هادي، يعني هاد لا بروبوزيسيون خصك توصل لهادي. شنو هو لو شوا ديال الفا باش توصل من هنا لهنا؟ هو الصراحه فكروا كيفاش نوصلوا من هنا لهنا. هنا الكتابه الثانيه دائما ملي كنبغيو نوصلوا غنتقلوا من ا ل بي.
كنفكروا في هذيك بي شنو هي، شنو بغينا في بي. دونك الا فكرنا دابا في هاد البروبوزيسيون هادي، شنو داروه من هنا لهنا؟ شنو داروا؟ رفعوا او كاري. بحال غتشد هادي باش توصل من هنا، بحال شنو غدير ترفع او كاري. و او كاري عارفين الا رفعنا او كاري هنا حتى الجهه الاخرى كنرفعوا او كاري. وهادي خصها تعطيك هادي، خصها تعطيك اكس او كاري صغار من ايبسيلون. هاد الكتابه دابا قارن ما بين هاد الكتابه هادي وهادي، راه بحال الصراحه. او كاري الا دخل لهنا شنو خصو يكون هاد الفا او كاري؟ هنا غتفهم شنو خصو يكون هاد الفا او كاري. دابا راه كنشرح بواحد النيفو اللي شي شويه سيبيريور، اللي عالي شي شويه. شنو خصو يكون هاد الفا او كاري؟ خصو يكون هو ايبسيلون. يعني الفا او كاري خصو يكون هو ايبسيلون. اذا الفا شنو خصو يكون؟ هو راسين دو ايبسيلون. هادشي لا كان فعلا كيما كان ايبسيلون غتلقاو ليه واحد الفا. ايوا دابا فعلا خذ ايبسيلون كيلكونك، غتلقى واحد الفا ما تلقاش، فعلا غتلقاه. شكون هو الفا؟ هو راسين دو ايبسيلون. دابا هاد الخدمه هادي الا درتيها هكا بالشيما بشويه شويه غادي توصل بان الفا هي راسين دو ايبسيلون. بالنسبه لا كومبريونسيون ديال لا بروبوزيسيون غتقدر تفهمها بهاد الطريقه هادي. اما خديتي واحد ايبسيلون غادي تلقى واحد الفا، بحيث هاد لا بروبوزيسيون هادي تعطيك الثانيه. هذا الطريقه ديال الفهم. عاد كتبقى تسول واش فعلا كيفاش نوصل من هنا لهنا، هذه امبليكاسيون كيفاش نوصل من هنا. هنا فاش غادي تبغي تفكر غدير هاد لي زيتاب هادو وممكن تعاودهم. اذا هنا غتفكر بان الفا خصها تكون هي راسين دو ايبسيلون. كي كتسمع ايبسيلون غتلقى واحد الفا اللي هادي تعطيك هادي. Pour tout epsilon, on peut trouver alpha tel que هاد لا بروبوزيسيون الاولى كتعطينا لا بروبوزيسيون الثانيه. وهنا غتفكر وقلنا غتلقى بان سامبل كومباريزون غتلقى بان الفا خصها تكون هي راسين دو ايبسيلون. دونك دابا الا كنا فهمنا هادشي ودرنا الخطوط هادي في الوثائق وفهمناها مزيان، نشوفو كيفاش غادي نجاوبو لا ريداكسيون. لا ريداكسيون كيفاش خصنا نجاوبو؟ خصنا نكونو عارفين الامبليكاسيون كيفاش كنجاوبو عليها، خصنا نكونو عارفين كيفاش كنجاوبو على الامبليكاسيون كيفاش كنجاوبو عليها. الوغ هادي فهمناها بان فغي، دونك فهمناها بان فغي P2 est vrai. P2 est vrai car soit epsilon appartient à 1 plus étoile. خلينا واحد epsilon quelconque غادي نلقاو الفا. شكون هو الالفا؟ اون برون الفا، قلنا فهمناه دوك لو طرافاي اللي درنا بداك الشيما اللي درنا قبيله. فهمنا الفا هو راسين دو ايبسيلون اللي فعلا كينتمي ل 1 بلس ايطوال. اون برون الفا ايكال راسين ديال ايبسيلون كي ابارتيان ا 1 بلس ايطوال. واش كينتمي هذا؟ ما كينتميش. كينتمي حيت هذاك واثق من زيرو. فاش غادي راسين يبقى واثق من زيرو. دايما لي كونتيفيكاتور خصهم يكون كينتمي لي زونسومبل اللي عطاك هما اللي عطاهم ليك البروف. soit epsilon هكا on prend alpha. on a bien عندنا فعلا فالوراسيون ديال x راه من الفا امبليك. دابا غنمشيو بلامبليكاسيون ديريكت. دونك عندنا لي زامبليكاسيون. الا مشينا ريزونمون ديريكت هذا كيتسمى ريزونمون ديريكت. racine valorisation alpha inférieure valorisation pardon de x inférieur alpha implique valorisation x inférieur بحال فقط غنعوض alpha inférieur racine de epsilon. ونرفع au carré implique valorisation x au carré inférieur racine de epsilon au carré اللي هي epsilon implique au carré هنا بوزيتيف. دونك ممكن ندخلو ممكن كاع نحيدو الفالور ابسولي ولكن هما القانون الكتابه هادي. دونك ou bien donc جاوبنا على لا كيسيون. نمسح هادشي الاول. الا انطلقنا من هنا وصلنا لهنا شنو غادي نقدروا نقولوا؟ دونك valeur absolue de x inférieur alpha فعلا تعطينا هذه الاخرى، تعطينا x au carré inférieur à epsilon. شنو درنا؟ خدينا واحد epsilon كيلكونك لقينا فعلا كاين واحد الفا اللي هو راسين دو epsilon تيل كو اللي كيفيريفينا هاد لامبليكاسيون. شنو معنات كيفيريفي هاد لامبليكاسيون؟ هو معنات انك تنطلق من البروبوزيسيون الاولى تلقى البروبوزيسيون الثانيه فري، حيت راه كان ريزونمون كنسيبوزيو الاولى فري وكنوصلو الثانيه لي سيغمون تكون فري. هذا كان ريزونمون ديريكت. Donc voilà, on a terminé la question. On passe maintenant à la deuxième question. La deuxième question, quand on sait là, c'est la négation. La négation, بالنسبة à la proposition P1. Donc la négation de P1 bar. Et la deuxième question, P1 bar.
quel que soit, il existe quel que soit, il existe au moins quel que soit x appartenant à 1, quel que soit il existe y appartenant à 1, هذه تترجع y inférieur ou égal 0. Donc inférieur pardon égal x. بالنسبة ل P2 بار P2 بار كاين واحد الطريقة واحدة أخرى حتى هي P2 بار ممكن نديروها لا نيغاسيون ما تبقاش امبلي باش ما تبقاش صعيبة، وهنا لا نيغاسيون ديالها ممكن نفكروا فيها. دونك كان ممكن نخدموها بلا نيغاسيون نديرو P2 بار وغنديرو P2 بار راها فوس. P2 بار فوس كاين P2 بار كاين P2 راها فري. دونك هنا شنو غترجع؟ غترجع il existe epsilon appartient à R plus étoile dès que quel que soit alpha appartient à R plus étoile. ولا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون شنو كتولي؟ لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون كتولي الاولى فري والثانيه كنديرو لها لا نيغاسيون. امبلي كترجع اي الثانيه كنعكسوها. فوالا دونك هذه هي لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون. يعني امبلي خصني نكون عارف لا نيغاسيون ديالها، وهذه درتها قبل يعني بلا ما نعاود نشرحها حيت درتها في زيكزيرسيس قبل. اللي ما فهمش هاد لامبليكاسيون علاش لا نيغاسيون ديالها رجعت اي، علاش الاولى كنخليوها كيف ما هي بارون هنا انفيريور ستريكت والثانيه كنعكسوها كترجع سوبيريور ايغال. اللي ما فهمش هذه يشوف لا نيغاسيون ديال لا نيغاسيون اللي درناها في زيكزيرسيس اللي قبل. دونك اون ا تيرميني هاد لا سيونس. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي باش نشوفوا تمارين وحدين اخرين.